انت اذا تقدم شيء فوق المسحة بعد هو بعد انت لك الاجر والثواب اكثر. شو تقول حجي والله جاسم؟ تعليمك طاهر والولد ما يقصرون، عراقي اصيل وشريف. ايش قد حلو واحد يخلي يتيم يعني يفرح ويضحك، يعني ما يفكر ابوه ما موجود واهله ما موجودين، يعني احنا هنا اهله واخوته وكل شيء ندعمه. ولك وين؟ ثلاث والله ان شاء الله. وين على حيدر؟ علاوي علاوي الطالب احمد، وان شاء الله ولد هذا فار ولد ان شاء الله ازينهم اطير وكيك ان شاء الله. وانا بخدمتكم. وجمعكم ان شاء الله. وخدمتهم. ولدهم. ومتواجد هنا ان شاء الله. زلم ان شاء الله. ايه. وان شاء الله اعطي كيك وشربت. إيه. الله يا محمد وعلي. ايه. مثل هذول. شماي هسه اريد منك شماي. إيه. ايه ايه. يم الحب يم. الله اكبر. والله. حسين ما شفته. ولا جاسم الولا ايه. شماي. من بعيد من بعيد الوين. من بعد وهات الهند. الله اكبر. وقلب صحتك قلب الله الذهلتية. انا بعد صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. حولك رادود. شاهدكم ان شاء الله وعلاوي احمد وجاسم وعلاوي حبيبي، حبيبي. اخوان احمد والطالب وحداد وعاد ان شاء الله ويقوم ان شاء الله محمد وآل محمد. احسنت احسنت. لك وين؟ يعني قلنا نشوف شلون يعبر. ونسينا يابا نذكر طالب وعلاوي دي يدعمون حيدر بكل شيء، حيدر ما حد ما يدعمه خطير، الرجال قاعد لا شغل ولا عمل، الولد دا يدعمه عمي، ملابس، تليفون، اكله، شربه، بكل شيء مصرف، هو مثل اخوهم صار، بعد الله يحفظهم ويوفقهم، دا يدعمون هاي هنا 500 يجيبون من جماعتهم وسلطانهم، خابر فلان وغيره وغيره ويجيبون يدعمون دول اليتامى. والله يوفقكم ورحم الله والديكم، بلكت الله حوت من هاي الحيتان يشوف هاي المسلسل خطيه، دا نمثل احنا ما عندنا شغل عمل. اي والله دا نضحك، بلكت الله ويانا خطيه. شو تسوي؟ هم ذول هم يجي يقولون ذول ما عندهم شغل عمل. شلونك زين؟ الله الله يا استاذ. يقول لك ذول ما عندهم شغل عمل، دي يصنفون، دي يضحكون، غير محترق قلبنا، غير قلبنا ممرود. وين تحسون خطيه؟